السلام عليكم الشباب. اليوم جبت لكم الناس، جبت لكم واحد ال workflow الناس خاص الناس ديال ال fitness والناس اللي كيديروا ال coaching في ال fitness، يعني باغيين يشوفوا الشباب ديال مثلا الناس اللي عندهم في ال coach يحسبوا لهم les calories ديال النهار ديالهم. حتى الناس اللي كيديروا ريجيم يستعملوا هذا ال workflow، يعني يصور ال plat ديالو كيعطيه العدد ديال ال calories اللي كاين في هذاك ال plat، زائد كيعطيه واحد الجول بانني انا مثلا باغي ما نفوتش واحد 2000 calories في اليوم. donc كيبدا يحسب ليه بانه راه مع راه شحال وصلتي ديال العدد ديال ال calories. يعني الا بغى يزيد مثلا شي اكل اخر ولا شي plat اخر كيحسب ليه، كيقول لي واش عندك حق تاكل ولا ما تاكلوش. donc هانتوما شوفوا l'exemple كما كتشوفوا دابا. انا حاليا غنصيفط ليه ال plat ديالي. donc انا صيفطتها ليه دابا. كما كتشوفوا دابا غنتسناو يجاوبني يقول لي هاد ال plat شحال فيه ديال les calories. OK. Donc ها الاخوان، ها هو كما شفتوا هو جاوبني بانني عندي 650 calories. كما كتشوفوا حتى l'Excel عندنا حنا l'Excel كيسجل يعني هذاك ال plat ديالي وكيعطيني ب les calories ديالو بالبروتين وال carb وال fat. زائد عندنا واحد l'Excel اخر كنعطيوه مثلا انا السمية ديالي، مثلا كنعطيه انا شنو باغي بالضبط، شنو باغي بالضبط، مثلا نقول ديال اليوم ما خصنيش نفوت 1900 باش من بعد من نعاود نصيفط ليه واحد ال plat اخر ولا شي حاجة يقول لي مثلا واش عندك حق تاكل ولا لا. كما كتشوفوا هذا هو ال message. دابا غنحاول نصيفطوا ليه message نقولوا ليه واش يمكن لينا ناخذوا شي plat اخر، ولا مثلا غنقول ليه هنا بيتزا. OK. donc دابا انا كنقول ليه واش غناخذ بيتزا. donc نتسناو دابا واش يرد عليا. donc دابا اللي كلي حنا عندنا 1900 calories اللي خصنا ناكل في اليوم. donc كلينا دابا 650 calories، ونشوفوا دابا بيتزا شحال غيكون فيها في ال calories. donc قال لي عندك الحق تاكل بيتزا، حيت قال لي باقي عندك واحد 1000 تقريبا calories، باقي يعني يمكن لك تاكل. donc هذا هو ال workflow كما كتشوفوا. donc دابا غنحاولوا نشرحوا هذا ال workflow كيفاش خدام. بدينا ب trigger ديال التليجرام باش كنصيفطوا message، يعني كنحاولوا نصيفطوا يا اما صوره ديال ال plat ولا كنصيفط audio ولا نصيفط texte. donc دابا صيفطنا حنا صوره كما كتشوف. هاد اسمح لي، هنا كنحاولوا هنا كنديروا switch، يعني الا صيفطنا صوره، الا كانت صوره existe دزنا من الجهة الاخرى، الا كان texte يدوزنا من هنا، الا كان voice يعني audio يدوز لينا من هنا كما كتشوفوا. donc هنا image، هنا texte، وهنا voice يعني audio. donc حنا دابا درنا image كما كتشوف هنا. غنحاولوا نشوفوا نريكيبيريو هاد ال image هذا، هذاك هو ال paramètre بال file ID. هنا كنحاولوا نعطيوها ال OpenAI nodes باش يدير ليها ال analyse. OK، يشوف داك l'image هو اللي كيعطينا ال analyse ديالها كما كتشوفوا. هذه هي ال prompt مستعمل انا. OK، كيحاول يستخرج لينا ال data من هذاك ال description ديال هذاك، يعني يعطينا ال carb، يعطينا ال fat شحال كاين في هذاك، فهمتي، يعطينا ال total calories من الصورة. يعني OpenAI هو اللي كيدير analyse ديالها. زائد كنحاولوا هذاك ال image اللي خديناها منها كنابلوديها في Google Drive. OK، هذا هما ال paramètres كما كتشوفوا الاخوان. زائد هنا كنحاولوا edit fields، يعني هذاك يعني ملي كتكون عندنا واحد ال output من عند OpenAI كنحاولوا نقول ليه مثلا هذاك ال output بغيناها عن طريق JSON، يحول لنا عن طريق JSON. OK، يعطيها لنا مرتبين، يعني ال carb شحال فيه، ال fat شحال فيه، ال total calories شحال فيه. OK، هنا زائد عاوتاني edit fields، يعني هذاك ملي كيحاول يابلودي ال image كنحاولوا ناخذوا غير ال link. حنا ما بغيناش هاد ال data كاملة مثلا، حنا بغينا غير ال link ديال هذاك ال image ديال من Google Drive. كنحاولوا نديروا ال merge هاد ال data اللي عندنا هنا ديال اللي خرجنا من analyze images وال link، نحاولوا كنديروا لها merge. نجمعوهم في بلاصة وحده. زائد هنا كنحاولوا هذاك ال data عندنا كان اللي خرجناها من OpenAI وال LingQ، نحاولوا ندخلوهم في ال Excel كما كتشوفوا هنا. ال Excel sheet 1 هذا بال date وال time وال client، يعني السمية ديال ال client، و food، يعني السمية ديال ال food شنو هو، زائد ال calories وزائد البروتين وكذلك وال link ديالها. يعني كنحاولوا نديرو، كنستعملوا append row. هادو هما les paramètres ديالها. donc هنا date، هنا time، هنا ال name ديال اللي مصيفط من التليجرام، يعني حيت كل client عنده name ديالو في التليجرام، زائد هنا ال food شنو الاسم ديالو، وكذلك هي غدا كما كتشوفوا الاخوان. هنا كنحاولوا ناخذوا ال goals، يعني هاد ال sheet هذا كنكونوا حنا حاطين الجول ديالنا، يعني ما نكملوش واحد 1900 كالوري في النهار. الا فتناها ما خصناش نفوتوها، هو يقول لنا واش عندكم الحق تاكلوا دابا ولا لا. Okay، هنا في الاخر كنصيفطوا هادشي كلشي ال OpenAI model message باش يحاول نصيفطوا يعاود يرجعنا message يعني مثلا هاد ال plat هذا شحال فيها ديال les calories، وشحال فيها مثلا ديال البروتين، شحال فيها ال carbs، وشحال فيها ال fat. هذه هي ال prompt مستعمل هنا. مستعملين عاطينو déjà هنا ال merge اللي صاوبنا، يعني ال data كاملة اللي خارجه من analyze image وال LingQ من Google Drive باش كيحاول ياخدها. زائد هنا عاطينو الجول ديالنا، احنا ما خصناش نفوتو واحد 1900 مثلا جول بالنسبة daily goal وبالنسبة لل target deficit وال maintain. كيحاول يصيفط لينا هو message في الاخر بانه كما كشفتوا في التليجرام message بان ها العدد ديال les calories اللي في هذا ال plat، ها البروتين، هكذا هكذا هكذا. هذا بالنسبة لل images. بالنسبة ملي كنصيفطوا audio كما صيفط اولا texte، يعني audio ولا texte. قلت لي واش ممكن نزيد واحد بيتزا ولا نزيد واحد البرجر؟ قلت ليه audio كيدوز من هاد الطريقة هادي، قلت ليه texte كيدوز من هنا. يعني audio كيحاول هنا هذاك ال audio كنحاولوا ناخذوا ال ID ديالو، ال file ID ديالو، وهذا كما كتشوفوا اللي صيفط. Can I have كنحاول هنا هذاك ال audio يعني نحولو يكون texte، وهذا can I have pizza tonight كما كتشوفوا، ها هو حولها عن طريق OpenAI. وهنا الا صيفطنا texte كيدوز directement، ما كنحتاجوش كاع نحاول هادشي هذا. هنا كنحاولوا هنا ال data هذه يجيبها لي عن طريق مسمينها حنا user request، يعني صيفط audio او لا texte، جاي من audio ولا جاي من texte direct، يخرج لنا هاد ال output user request can I have pizza tonight كما كتشوف. هنا كنجيبو les rows اللي عندنا ديال ال plat الاولاني اللي صيفطنا ليه، حيت صيفطنا ليه plat déjà. حنا دابا تغدينا وبغينا نتعشاو، بغينا نحسبو واش كذا كذا. هنا ال plat الاولاني اللي صيفطنا ليه image ديال ال plat الاولاني، نجيبو ال data ديالها من Excel كما كتشوفوا هي هادي. زائد هنا كنجيبو ال Excel الاخر اللي فيه ال goals ديالنا هو هذا، باش كنحاولوا نديرو واحد ال merge. هنا درنا aggregate، okay، كما كتشوفوا بال link ديالها. زائد هنا كنديرو واحد ال merge، يعني كنميرجيو هاد ال data مع هاد ال data هادي. في الاخر هانتوما كما كتشوفوا الاخوان، يعني هاد ال data كاملة هي هذا هو ال plat اللي كليت، زائد ال link، زائد ال goals ديالي، ما خصنيش نفوت 1900 كالوري ديالي. هنا كنخليو ال OpenAI عاوتاني كنعطيو واحد ال prompt باش كيحاول نشد نعطيو هاد ال data هذه ديالنا، وكيشوف وكيحاول يحسب لينا واش ممكن نزيد هاد ال plat ولا لا. من قلت لي انا بيتزا، حسب بيتزا هو واحد العدد ديال les calories، زاد مع ال calories اللي كليت، قال لي راه بامكانك تاكل بيتزا. قال لي you have 1000 calorie left so you can eat pizza، يعني عندك حق تاكل بيتزا. Okay، donc هذا هو ال workflow كما كتشوفوه، غيكون ان شاء الله في ال community. الناس اللي بغاو هذا ال workflow غتلقاوه في ال community ان شاء الله تعالى. اللي ما فهمتش شي حاجة خليو commentaire، نعاود نشرحها ان شاء الله في الفيديو الجاي. نشوفكم في الفيديو الجاي، السلام عليكم.